عليكم العائله ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم جيت بغيت نقدم معكم واحد وصفه ديال البرد للدراري الصغار والكبار. حسن ما نسيرو انا بنتي فيما كتمرض ليا بالكحبه اولا السعال، المهم لا قريب كامل، هاد الوصفه هذه هي اللي كتنفعني معاها. ما كندير لها لا دواء، ما كنديرها لا طبيب لا حتى شي حاجه. الدواء هو الله سبحانه وتعالى، وهذا السبب هذا. هنا عندي نخليكم مع الوصفه وطريقه التحضير. عندي هنايا الزعتر، هذاك اللي كيكون مربط، اللي كيكون بحال النعناع بحال هكذا، داك الزعتر اللي زوين اللي ما فيهش الوسخ. سمحوا لي راه بنتي تزعل. وعندي هنا شي وريقات ديال المريوت، وريقات ديال المريوت اللي يابسه ولا الخضره اللي بغيتو. المهم انا هذه كنت خديتها من عند العطار، ما تغسلوهم ما والو، غير مسحوهم. وعندي هنا جوج ضريصات ديال الثومه. الا عندك ضرس واحد كبير ديري، انا هادو صغارين. انا غادي ندوز نقي دابا الثومه وغادي نقردها طريفات صغارين، وغادي ندوز معكم لطريقه التحضير. نتوما خوتي من بعد ما قطعت هذيك التويمه ديالنا وها الزعتر وها وريقات ديال مريوت، قلت لك كما ذكرت معكم ما تغسلوها ما تغسلوهم ما حتى شي حاجه، غير مسحوهم. انا ها نتوما ها هي هنا فين كندير الزيت لبنتي، راه سالات ليها، انا كنخليها هنا راه كضرب لك حتى شحال ما طلقت مزيانه. انا حيت بنتي نيت مريضه ضربها البرد، الله يشافيها ليا يا ربي، ويشافي جميع الوليدات ويشافي كاع المسلمين يا ربي. وهنا غادي ندير عليها هنايا الزيت، غنعبرو بعدا هنايا، نكب هنايا ماشي مشكل، يعني ميزاني. نكبو عليها الزيت هكذا القياس اللي غادي يبقى عندنا في القرعه بحال هكذا. وغادي ناخذوا هاد الكاسرونه هذه، غادي نديروا فيها شي شويه ديال الماء حيت غنطبخوها في بان ماغي، باش ما تبقاش، باش الا ما خصناش نطبخوا الزيت العود نيشان مباشره في فوق البوطه باش ما توليش لينا سم. دابا ها هما هادو، ها انا غادي نديرو هنايا حمام مريم، ما كلشي كيعرف هاد القضيه هادي. ونخلي هاد الشيء حتى يطبخ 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 مزيان باش يطلق لينا ديك النسمه ديال الزيت، وطلق لينا هاد الزعتر هذا ديالنا. حتى اللي عنده زعتره يديرها، عرفتي كتولي فيها واحد الريحه زوينه بحال ريحه البيتزا. كتجي زوينه الشي. انا هاد الزيت هذا اللي دابا قدمت معكم، هاد الزويته كنشرب لبنتي شويه معلقه بالليل ملي تبغي تنعس، وكندهن ليها بها صدرها واللور ظهرها من جهه الضلوع. انا المهم انا معكم اللي غادي غنديروها دابا فوق البوطه ونرجع معكم. هيا خوتي، هيا دابا درتها هنايا فوق البوطه، نخليوها حتى تولي تغلى. دابا هي هكذا راه في امان الله وحفظ، راه ما غادي تولي لنا لا مسمومه ولا حتى شي حاجه، بالعكس غادي تطلق لنا هاد العناصر. الثومه هذه بالحق الحمراء، ما ديروش البيضه، هي اللي فيها الدواء والمنافع. وهذا الزعتر كما قلت لكم ندير هذاك اللي كيكون مربط، هذا كيكون نقي وزوين، ما فيه لا ارتلال لا حتى شي حاجه، لا وسخ لا والو. المهم ها هي حتى تطبخ لينا ونديروها ونتلاقى معكم ان شاء الله. نتوما خوتي من بعد ما غلات لينا الزيت والثومه وديك الزعتر وهذيك مريوت كتمشي ليا الهضره، سمحوا لي قبلوا عليا. هانتوما راني درت الماء راه نشفت صافي وراه غلات. دابا نطفيو عليها. ها هي شتي الوريقات ديال المريوت قوت ما بقات كتغلى حتى تطلقوا الوريقات ديالها. ماما دابا حنا غادي نكبوها هنايا. هانتوما هذه هي القرعه فين كنت دايرها، لا راه غير سالات. غادي نكبوها بهذا الشيء ديالها، بهاد التخت هذا وبهاد التويمه وبكل شيء ليها، نعمروها بحال هكذا. عرفتي هذه راه دواء وغزاله للبردان. دهنوا ليهم صديرهم وظهيرهم من اللور،
وحتى انا ملي كتشدني الكحبه بحال هكذا كان كنشربها. ها انتما انا كنعمر هنايا حيت ما حدا وهي تطلق غنسدو عليها وهي غادي يطلقوا فيها هادشي كامل اللي درنا. المهم انا غادي ندير هادشي كامل اللي درنا فيها الثومه وداك الزعتر والمريوت ونرجعوا نوريكم واحد الطريقه باش يبقاو يشربوا لكم ولادكم هاد الزويته هادي. ها هي اخوتي من بعد ما عمرت القريعه ديالتي بداك الزعتر والمريوت والثومه انا كنشرب بنتي بهاد السرنق ديال السيرو هادي. كنعمرها واحد شويه، هادي فيها الغطيه، كنغسلها مزيان وكنعمرها واحد المقدار معلقه صغيره حد هنايا حد هنا كاع، وكنحليها فمها بيديا وكنغشي لها السنن كتشربها في دقه واحده، ما كتهرقها ليا ما حتى شي حاجه. والطريقه هذه راه عمليه، يعني الا عطيتيها بالمعلقه ما غادي تهرقها تكبها على صدرها. المهم شربوهم هذه كما وريتكم، غير جهد معلقه صغيره غير بالليل ملي بغيو ينعسوا، ودهنوا ليهم شي شويه صدر، كبوا شي شويه الزويته من هذه في يديكم وسخنوها بيديكم مزيان، فركوها بين يديكم، عاد دهنوا في صديرهم، دهنوها في صدرهم ودهنوا في ظهرهم من اللور من جهه الضلوع. راه دقه بطله وان شاء الله مده 3 ايام كتولي غزاله وتتولي وليداتكم كيرجعوا للحاله الطبيعيه، ما تيبقاوش يكحبوا ما تيبقاوش يسعلوا. وحتى زويته عاديه كنسخنها، كنحيد منها الملحه، كنسخنها في باماغي، ما كندير فيها حتى شي حاجه لا تومه لا حتى شي حاجه، غير كنسخنها حتى هي في باماغي وكنخليها في شي قريعه صغيره بحال ديال التقطيره، كنشد شي قرعه ديال التقطيره وكنخويها وكنبقى نقطر ونعمرها بالزويته اللي سخنتها ديجا باش تحيد منها ديك الملحه، وكنبقى نقطر لها قطيره في النويف ملي تبغي تنعس صافي. هذا هو الدواء ديال البرد. وان شاء الله هانتوما جربوا هذه الوصفه هذه وجاوبوني في التعاليق ديالكم وفي التعاليق ديالي سمحوا لي راني تلفت. والله يشافي جميع المرضى والله يشافي الله يشافي جميع الوليدات ان شاء الله يا ربي. يا الله ونهاركم مبروك وخليتكم على خير.